ومهما كان المساء مليئا بالذكريات الجميلة، يأتي الصباح أجمل كبدايات الشتاء التي تحمل لنا نسمات الهواء المليئة بمشاعر رقيقة تملأ قلوبنا، تجعلنا نبدأ صباحنا بنظرة تفاؤل. فإشراقة الشمس وقطرات الندى في الصباح وحدها تبعث الأمل. فلنرسم بداية جديدة وبسمة مشرقة مع بداية كل صباح. ما أجمل بدايات الشتاء. صباح الخير. على بابي بتقعد يا ليل وبنسهر ليلي، بيني وبينك في أسرار وبتعرف أحزاني، بتبقى مقلي عهاك الدار واللومات